السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف هنا وألف خير يا رب. صباح الفل، صباح القشطة عليكم. زي ما انتم شايفين كده يعني بسم الله ما شاء الله. الفراخ بتاعتنا النهارده عمر 20 يوم. زي ما انتم شايفين النهارده ان شاء الله بإذن الله آخر يوم لهم في أكل العلف الوسط. زي ما انتم كنتوا عارفين انا كنت مغيره لهم في عمر 14 يوم. بقالهم 5 ايام هم بياكلوا فيه. فان شاء الله باذن الله النهارده كان لسه شويه كده عندي هياكلوهم بقى، وهنغير للخشن ان شاء الله باذن الله ايه مع بعض. الفرخ بتاعنا بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين احجامه يعني حلوه وكده، ويقدر ايه ياكل اللي هو العلف الخشن وكده. بس هم لهم لسه اخر شويه وسط، قلت ما احطهم لهم بقى النهارده بحيث ايه اللي هم كده يبقوا ايه كملوا ال20 يوم. بقالهم 5 ايام بالظبط بياكلوا علف وسط. زي ما انتم شايفين الفرخ بتاعنا بسم الله ما شاء الله، يعني كمان ما كملوش ال20 يوم. النهارده بالظبط عندهم 19 يوم، لان انتوا كنتوا عارفين ان انا مغيره لهم العلف يوم 14. كان عندهم 14 يوم، كانوا لسه ما جابوش ال15 يوم. كنت مغيره لهم العلف على ايه على 14 يوم. فهم بقى لهم 5 ايام النهارده بياكلوا العلف اللي هو الوسط. النهارده بقى لهم 19 يوم، يعني يعتبر بياكلوا ايه 5 ايام. ان شاء الله باذن الله نغير لهم بقى ونحط لهم ايه العلف الخشن. زي ما انتم شايفين كده بسم الله ما شاء الله الفرخ معانا زي العسل وزي القشطه اهو. حط لهم النهارده معلقه نشا. حط لهم معلقه نشا صغيره كده ايه في العلف، مقلبولهم في العلف زي وقايه كده. هما ما عندهمش اسهالات ولا حاجه، بس دي ايه ببقى اقلب لهم في العلف وكده بحيث ايه اللي هو يمسك ايه معده الفرخ وكده، ويخلي الفرخ ايه التصويره بتاعته كده ايه جامده، ما هياش ايه سايبه ولا حاجه. نشا جميله جدا جدا، وبسم الله ما شاء الله برضو بتخلي الفراخ معاكي تشتغل اوزان، لان هي فيها برضو يعني نسبة من النشويات عالية، فبتخلي الفرخ بتاعك يشتغل أوزان برضه. من ناحية تانية كوكية برضه ايه من الإسهالات وكده. أنا ما عملتلكوش فيديوهات بقالي ايه 4 أيام اهوت، بحس ان انا ما عملتلهمش اي حاجة الا هو كان ده غير العلف اللي كنا مغيرونه مع بعض. وان شاء الله باذن الله النهارده بقى ايه على يعني اخر النهار كده هحط لهم بقى العلف اللي هو الخشن، لان هم كده يعني بيعتبر استكفوا من اللي هو الوسط. والفرخ قدامي بسم الله ما شاء الله شايفه يعني احجامه كده ايه هياكل العلف اللي هو التسمين بقى ان شاء الله باذن الله. بس زي ما قلت لكم بحب يعني ايه 5 6 ايام كده او 5 ايام احط لهم علف الوسط دي. زي ما انا قلت لك اهم حاجه النظافه تحت الطور بتاعتك على طول كده، اللي الفرشه تحتهم ناشفه زي ما انتم شايفين كده، يعني على طول. حتى لو لقيت حاجه بسيطه كده بقوم شايلها على طول، لان اول حاجه بتتعب معاك الفرخ او ما تكوني بتربي طيور الحته تحتهم تبقى مبلوله. لو الحته تحتهم تبقى مبلوله بتلاقي الفرخ بيتعب معاكي وبتغير، وبتلاقي اصلا ايه الوزن بتاعه بيقل كده. ليه؟ لان البرد ده بالذات بأثر على الفرخ. فدايما على طول الفرشه تبقى تحتهم ناشفه زي ما انتم شايفين كده، تلاقي الفرخ بسم الله ما شاء الله معاكي زي العسل. ربنا يبارك لنا ولكم يا رب ان شاء الله باذن الله كده، ونطلعها دوره كده زي العسل كده مع بعض. النهارده بقى ايه زي ما قلت لكم بنبقى نعمل لهم حاجات كده من البيت. النهارده عملت لهم النشا ده اهي من الناحيه اللي هي بتخلي الفراخ يشتغل اوزان معايا، لانه في نسبه عاليه يعني من نشويات وغذاء وكده. ومن ناحيه تانية بتخلي الفرخ معاكي التصويره بتاعته تبقى ماسكه كده، ما يبقاش عنده اسهالات ولا حاجه. عايزه برضو ان شاء الله باذن الله العلافه ديت بقى خلاص كده يعني استكفت معاهم كده. احط لهم بقى ايه علافه كبيره بحيث ايه اللي العلف برضو الخشن اللي هجيبه لهم
يعني بيبقى ايه حجمه اكبر، وبيبقى عايز ايه وعيه واسعه وكده. فدي فضلت معاهم اهوت يعني ايه بسم الله ما شاء الله 20 يوم اهون. هنغير ان شاء الله باذن الله، واحط لهم ايه علافه كبيره ان شاء الله باذن الله. اما انا السقايه زي ما انتم شايفين كده، ده تفضل معاهم ان شاء الله لاخر الدوره. الفرخ لما بيفطر او بيبقى جعان وياكل زي ما انتم شايفين كده، بكني بقى كده ايه وبيشبع كده. زي ما انا قلت لكم حبيب قلبي، القناه بتاعتي دي انا فاتحاها ايه لتسهيل اي واحده عايزه تبتدي مشروع صغير، او تجيب مثلا اي حيوانتين في البيت تربوهم تاكل منهم او حاجه. دي تسهيل التربيه ليكي، يعني ايه بخليها لك على اسهل حاجه. ما تعقديش نفسك، ما تخافيش يعني ما تستصعبيش المساله سهله جدا جدا. واللي ياخدها كده بحب وياخدها كده بحاجه بسيطه بسم الله ما شاء الله بيلاقي ايه الطيور اللي هو جايبها بتمشي معاه وبتبقى حلوه، وبياخد احلى اوزان في اخر اي دوره، وبسم الله ما شاء الله بتبقى زي العسل معاه. فالقناه ديت معموله كده لتسهيل ايه تربيه الطيور. الفراخ عايزه تنقر في قلب التليفون. كده يعتبر هما بقى ايه فطروا. خلص بس شويه العلف الوسط اللي قدامهم ده زي ما قلت لكم، ونبتدي معاهم بقى نغير العلافه بالحجم اكبر، ونجيب لهم العلف الخشن بقى لاخر الدوره ان شاء الله باذن الله، ربنا يسهلها كده. فدي كان يوم معاكم النهارده حبايب قلبي. زي ما انا قلت لكم عملنا لهمش اي حاجه النهارده، شويه نشا كده في العلف زياده، يعني تزودي بها احجام الفراخ بتاعتك. ومن ناحيه تانية قوقيه كده من الاسهالات ولا اي حاجه ايه ضرر لهم وكده. فدي كان يوم معاكم النهارده، وده كان الروتين معاكم النهارده. انتظروا مني بقى كل يوم فيديو ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.